النور. ولا بروي كويس؟ نايم. ان شاء الله كله هيعدي. مش عارفة هيعدي ازاي، بس يا رب. نفسي يبقى عندي ربع هدوءك في المواقف الصعبة دي. اصل هنعمل ايه؟ اكيد ما كنتش احب ان هو يعرف دلوقتي، بس ادي سمعنا واللي حصل حصل. مش هتكلم بقى في مين قصر ومين عمل اللي عليه. اهم حاجه دلوقتي نبقى جنب بعض لغايه لما نقف على رجلينا، وكله عشان عمر. ايوه عندك حق، دلوقتي اهم حاجة ان عمر يسافر ويبقى كويس. طيب انا كنت جاي اشوفكم واقول لك ان انا هعدي على سحر، ولا محتاجه حاجه تكلميني؟ اوكي، سلام. مساء الخير. مساء النور. هو ده بيت الست سحر؟ مين حضرتك؟ انا مهندس مروان الالفي. كنت محتاج الست سحر بس في موضوع مهم جدا لو سمحت. هي مش موجودة بس ممكن أكلمها حضرتك ثانية واحدة. شكرا. ألو، هي ماما أنت فين؟ طب بقول لك إيه، في حد هنا بيسأل عليكي. أيوة قدامك قد إيه يعني؟ معرفش يا ماما، بيقول عايزك في موضوع مهم. ماشي خلاص هخليه يستناكي. ماشي سلام. سلام. هي خلاص داخلة علينا 10 دقايق بالظبط. تمام، انا هنزل استناه في العربيه. معلش أنا بس عشان في البيت لوحدي يعني. مفهوم طبعا. ازيك يا ماما؟ ازيك يا حبيبي، خش يلا يا علي غير هدومك. هو مين ده؟ واحد ضيف جاي لتيتا، خش.